حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. قال لي الحين وش قبعتي هنا؟ أنا قبعتي رئيس اللجنة المالية، أبى أشوف اللجنة المالية. لما يجون يقنعوني الزملاء في وزارة الدفاع أوقع، أنا لابس قبعة وزارة الدفاع، مصلحة وزارة الدفاع أني أحصل على الشيء هذا. قال لي وش الأسباب؟ قلت له هذا السبب الأول، هذا الثاني، هذا الثالث. نظر الأسباب، تناقش فيها واقتنع. من أكثر المصطلحات اللي سمعناها خلال ال5-6 سنوات السابقة مصطلح الحوكمة، وأعتقد أن المسؤول الأول عن انتشار هالمصطلح هي الحكومة الجديدة وقياداتها، اللي صرنا نسمعهم يرددون كلمة الحوكمة في لقاءاتهم الصحفية وتصريحاتهم الإعلامية. فهل عندنا تصور عن مفهوم الحوكمة؟ أنا شخصياً أفهم الحوكمة أنها مجموعة قوانين وقواعد وإجراءات هدفها تحقيق الجودة والتميز في الأداء. يعني بلغة أبسط، ما يكون العمل ارتجالي ومبني على أشخاص ورغباتهم وكلامهم، وإنما مبني على إجراءات محددة ومعايير معينة. خلنا ناخذ مثال. في الاستثمار مثلاً، ما يصير القرار مبني على أني أنا أحس أن هالفرصة بتدخل ذهب فأروح أستثمر فيها، وإنما يكون في معايير واضحة للاستثمار، مثل نسبة العائد اللي نستهدفه، حجم المخاطر، الموقع الجغرافي وغيرها من معايير. إذا تحققت يتم الاستثمار، إذا ما تحققت ما يتم الاستثمار حتى لو أنا راغب فيه. هذا مثال مبسط لمفهوم الحوكمة. ويعني من بداية العمل مع سمو سيدي كانت مصطلح الحوكمة جدا حاضر في جميع إجراءات عمل المجالس واللجان، وأي عمل غير محوكم هو عمل غير قابل للقياس وغير قابل للتطوير. العمل المحوكم هو العمل الذي يستطيع أن يستمر وأن يتطور وأن يكون واضح الصلاحيات والمسؤوليات، ونستطيع أن نطور عليه مستقبلا. هذا هو التعريف والكلام النظري، بس نبغى نشوف الأمثلة، نبغى نشوف المواقف العملية، نبغى نسمع القصص بين الأمير والوزراء، بين الوزير والوزير الآخر. نبغى نعرف نطاق تطبيق الحوكمة. هل هي فقط مطبقة في الشؤون العامة؟ في أشياء حتى على مستوى الديوان، يعني في الشؤون الخاصة يوقعها وتجي للجنة المالية، ويصير في أشياء في الشؤون الخاصة للملك وولي العهد ويرفضها، يصوت مع الأغلبية أنه هذا فيه مبالغة، هذا ممكن تخفيضه، هذا ممكن تأجيله، ما عنده تردد في هذه. الجزء الثاني اللي أعتقد كمان مهم ومرتبط جدا صراحة بالحوكمة في بدايات العمل، لأنه فيه أشياء كثيرة متسارعة وتتطور، ترسل له تقول له هذا رأيي في الموضوع الفلاني، يقول توكل على الله. بعض الأعضاء يأخذون توكل على الله على أنه خلاص هذا توجيه نهائي ويروحون ينفذون. أحيانا يكون في مخالفة، ما أخذ موافقة رسمية يعني نظاميا، تكتشف المخالفة من الجهة الرقابية، يجي يقول هذا توجيه الأمير. عرف الأمير أنه فيه مشكلة، ما في وضوح، فقال أنا لما أقول لك أنا موافق، أنا صوت معك، أنا موافق، بس كمل إجراءاتك نظامية، تأكد أن الشيء اللي قاعد تسويه هذا نظامي، إذا ما هو بنظامي راح أرفع للملك ويطلب الاستثناء من النظام عشان يعطيك إياه. أعتقد من أهم مبادئ الحوكمة الفصل التام بين الأدوار. يعني ممكن تكون وزير المالية وفي نفس الوقت عضو مجلس هيئة تطوير أحد المدن. في هذه الحالة مثلا لما يجي اجتماع الهيئة لأنك تمثل مصلحتها، فأنت تصوت بنعم على الطلب المالي اللي تبغاه الهيئة، ولما تجيك نفس هالمطالبة وأنت في مكتبك كوزير مالية فأنت ترفضها لأنك في تلك اللحظة لابس قبعة وزير المالية وتدور مصلحتها. هذا مو بتناقض، وإنما جزء من الحوكمة، وكان يحدث باستمرار ويطبق على أعلى المستويات. في بعض مشاريع وزارة الدفاع ووزير الدفاع وعندهم حاجة عملياتية لشراء منظومة عاجل جدا مبلغها كبير. دخل الأمير، أول سؤال سئل هالسؤال: هذا الطلب جاي بتوقيعك؟ بعض الأعضاء يسأل هل هو توجيه معناها تبي ترفع للملك ويصدر فيه أداة، ولا جاي للجنة عشان تاخذ فيه قرار؟ أعطانا الدرس الثاني، قال لي الحين وش قبعتي هنا؟ أنا قبعتي رئيس اللجنة المالية، أبى أشوف اللجنة المالية. لما يجون يقنعوني الزملاء في وزارة الدفاع أوقع، أنا لابس قبعة وزارة الدفاع، مصلحة وزارة الدفاع أني أحصل على الشيء هذا، أبى أرفع الطلب زي أي وزير.
الآن لا نناقشه وش مصلحتنا كبلد مقارنة ب20 أولوية ثانية عندنا، هل نوافق لهم ولا ما نوافق لهم؟ خلونا نصوت، نقاش صوتنا ضدها. من تطبيقات الحوكمة أنك تحدد كيف يتخذ القرار. يعني لما يعرض موضوع على مجلس إدارة أو لجنة، كيف نقرر؟ هل هو بالإجماع لازم كل الأعضاء يوافقون؟ أو أن الرئيس يكفي لاتخاذ القرار؟ أو القرار يتخذ بالأغلبية، أغلبية المؤيدين له؟ وجميع ما سبق تعتبر خيارات متنوعة لاتخاذ القرار. ومن إجابات القادة اللي قابلتهم يبدو لي أن الطريقة المعتمدة في العمل الحالي هي تصويت الأغلبية. ولي العهد سبق أكد في مقابلة تلفزيونية وقت إطلاق الرؤية أن القرار في صندوق الاستثمارات العامة لن يكون فردي، وإنما وفق حوكمة واضحة اللي هي تصويت الأغلبية. فوش أخبار هذا الوعد؟ يعني واحدة من أكبر الاستثمارات اللي كان بيقوم فيها الصندوق، اللي سمو الأمير كان يتكلم على أساس أنه لابد ندخل في هذا الاستثمار، وأخذناه في الإدارة التنفيذية وتم دراسته، وكان نتائج الدراسة أنه هذا الاستثمار غير مجدي بشكل أنه يزيد لنا المخاطر بشكل كبير، وأنه فيها مخاطر تركيز كبيرة. قال لي وش الأسباب؟ قلت له هذا السبب الأول، هذا الثاني، هذا الثالث. نظر الأسباب، تناقش فيها واقتنع بوجهة النظر حقت الإدارة التنفيذية واللجان الاستثمارية، وجهة النظر اللي طرحتها لسموه. مسألة الحوكمة بالنسبة لسمو الأمير كالعمود الفقري، يعني مهمة ويستند عليها في اتخاذ القرار، فما يحب العشوائية في اتخاذ القرار أو الارتجالية، لكن بنفس الوقت عامل السرعة مهم. فأذكر مرة من المرات جاني اتصال يتابعون على موضوع سمو الأمير، طلب عرضه على اجتماع مجلس الإدارة، فقالوا وين هالموضوع ليش متأخر؟ فقلنا لهم صحيح الموضوع مستعجل، لكن سموه دائما يأكد لنا ضرورة الالتزام بالإجراءات والحوكمة، فالموضوع قاعد يدرس من فريق العمل المختص وبيرفع للجنة المنبثقة من مجلس الإدارة، وبعدها يرفع المجلس الإدارة. فهل نلتزم بهالإجراء والحوكمة أم في توجيه آخر؟ وفعلا جاء التأكيد، أحسنتم وقواكم الله، والتزموا بالحوكمة. طيب لو كانت الحوكمة مضرة أو تؤدي الخسارة، بمعنى تخيل أن الأغلبية صوتوا ضد استثمار معين، لكن الأقلية عندهم إيمان مطلق إنها فرصة مناسبة، وإن رفضها بيسبب خسارة فادحة، فوش المفروض يصير؟ هل المفروض نلتزم بالحوكمة والنظام حتى لو كان مضر؟ أو نرجع للأساس اللي هو المصلحة العامة واللي من أجله وضعت الأنظمة والحوكمة؟ ما أظن في إجابة صحيحة 100%. الموضوع محير وقابل للنقاش، وبنسمع الآن حالة من هذه الحالات اللي كانت الحوكمة ضد المصلحة. فكيف تم التعامل مع هذه الحالة؟ لما بدأت جائحة كوفيد جاءنا مقترح في صندوق الاستثمارات العامة إنه يخصص مبلغ لاستغلال الفرصة لما الأسواق المالية العالمية انهارت بسبب كوفيد. فطرح الموضوع على مجلس إدارة الصندوق. جاني اتصال من معالي الدكتور بندر رشيد سكرتير سمو الأمير، وطلب العرض فوراً على مجلس إدارة الصندوق موضوع الاستثمار في الأسواق العالمية. فعملنا على ملخص وقرار وعرضناه وقتها بالتمرير على مجلس إدارة الصندوق، فبدأ الأخذ والجذب بين الأعضاء. سمو الأمير الله يحفظه كان عنده وجهة نظر إنه ليش ما نستغل الفرصة؟ طالما عندنا سيولة وعندنا قدرة مالية نحاول نستغل الفرصة، لأنه من الواضح إنه النزول هذا على طول بيلحقه ارتداد. باختصار اللي صار أن الأمير محمد بصفته رئيس مجلس إدارة صندوق الاستثمارات العامة طرح فكرة الاستثمار في أسهم معينة وقت كورونا اللي كانت فيه أسعار الأسهم منهارة ومغرية جدا للاستثمار، وأيد هذا الرأي محافظ الصندوق، وتم نقاش هذا الرأي بشكل موسع ومستمر، لكن ما لاقت هذه الفكرة أصوات مؤيدة وتم رفضها بالأغلبية. ولأن الأمير محمد ما تسمح للحوكمة يستفرد بالقرار، احتاج أنه يصعد للملك، يعني كأنه استخدم حوكمة فوق الحوكمة الموجودة،
وطلب من الملك التوجيه باللي يراه مناسب. هدف هذا التصعيد هو محاولة اغتنام الفرصة السانحة دون كسر القواعد، لأن القواعد تقول هذا القرار يجب أن يتخذ بالأغلبية. رفع سمو الأمير للملك أنه هذا رأي المجلس، وهذا رأيي أنا رئيس المجلس، وهذا رأي المحافظ. وطلع أمر ملكي أو بأنه نمشي على خارج الحوكمة من الصندوق، ونمشي برأي سمو رئيس المجلس ورأي المحافظ. هذه هي المرة الوحيدة اللي طلعنا خارج الحوكمة، وهي نظاميا ما نعتبر طلعنا، لكن طلعنا من لأنه شفنا الصندوق أو مجلس إدارة الصندوق مو راضي يقتنع برأي معين، وطلعنا لها. وهذه يعني إذا أكيد أنك سامع فيها، هذا هو قرار استثمار 80 مليار دولار في الأسواق العالمية لما نزلت في 2020 في مارس 2020، وسوينا فيها أرباح جدا ممتازة. مرت الأيام واتضح أن قرار الاستثمار كان سليم. يعني لو بنحول لغة أرقام، استثمر الصندوق 35 مليار دولار تقريباً، حققت له 40%، أو ما يساوي 14 مليار دولار خلال أشهر قليلة. وبالنسبة لي أكثر شيء ملفت في قصة أسهم كورونا أن مجلس إدارة صندوق الاستثمارات العامة استطاع بالفعل أنه يمارس ويرسخ ثقافة الاختلاف وطرح الآراء بكل شجاعة وأريحية، لدرجة أن الأعضاء صوتوا بالأغلبية ضد قرار الرئيس والمحافظ، وكثير من القرارات اتخذت بهذا الشكل. بمعنى آخر، لو كانت القرارات تتخذ بالمجاملات كان استطاع الرئيس أنه يحصل على موافقة الأعضاء ويمرر القرار اللي هو مقتنع فيه بدون الحاجة للتصعيد إلى الجهات العليا. وهذه القصة تؤكد أنه تم الوفاء بوعد حوكمة قرارات صندوق الاستثمارات العامة. الحوكمة حقت الصندوق تكون واضحة أمام الجميع. أنا رئيس مجلس إدارة صندوق الاستثمارات العامة، لكن القرار عندي، القرار عند المجلس وفق الآلية والحوكمة اللي تطلق وتعلن للجميع. ما أقدر أتخذ قرار وفق هذه الحوكمة. ما في رئيس لن يستبد برأيه مثلا. ما تقدر أصلا تستبد برأيك.